بطاطا حلوة بس جواتها كريم بروليه، طريقة خرافية. شوف كيف عملتها. بس السي صوص بلفهم بقزوز. راح اضيف شوية مي بالصينية وعلى الفرن. طلعت البطاطا الحلوة من الفرن، تقريبا اخذت معي ساعة، طلعتها بردتها تماما، وهلا راح نبلش نشتغل فيها. Caramelized هيك بتشهي. راح ابلش افضي فيها، بدي اتاكد انه نخلي بالزوايا على اساس يمسك الكريم بروليه جوا. هيك البطاطا جاهزة، ما تكبوا اللب، راح نستعمله هلا. يلا نبلش بالخليط. عندي 3 صفار بيض، راح نزل عليهم 3 معالق سكر، بخلطهم كثير منيح سوا. راح اضيف نص معلقة قرفة، رشة ملح، شوية فانيلا، ونخلط. راح اضيف نص كوب حليب ونص كوب كريمة وبخلط، وبضيف 4 معالق من هريس البطاطا الحلوة وبنخلط. الخليط هيك صار جاهز، راح اضيفه جوا حبات البطاطا. بسم الله. البطاطا عنا جاهزة، اكيد راح يزيد خليط، راح احطه برمكن لحال وندخله على الفرن. راح ندخلها على الفرن حرارة 180 تقريبا نص ساعة. وهيك صاروا جاهزين عندي بعد 35 دقيقة تقريبا بالفرن. راح اخليهم على جنب ليبردوا وبالثلاجة طول الليل، وبكرة بنكملهم. وبعد ليلة كاملة هيك صار شكلهم بالثلاجة. هلا اللحظة الحاسمة واحلى فقرة بهاي الوصفة. سكر على الوجه، my favorite part. بسم الله. بس. بنكرمل السكر على الوجه. اسمعوا لي هالصوت. خلينا نجرب. بسم الله. كتير زاكي، جربوها وراح تدعوا لي.